خلينا نشوف على اي فيلم نتفرج. ولا عزو. نعم نعم. طبعا مستحيل يردوا. نعم بابا، نعم بابا، شو في؟ ليش بتردش علي من اول مرة ولا؟ انا ما عم برد بابا؟ لسان بقول لك نعم. طيب بابا تفضل. نعم طيب ولا تعال العب مع رياضة، خلي علمك اصول الرياضة. ابوك ما بتعرفه لسه. قبل 5 سنين كنت كمال اجسام، بصراحة انا جسمي من احلى الاجسام لهلا، حتى بيحلفوا بجسمي كل الناس، ما فيش احلى من جسمي بصراحة. يعني عم بقول لك لهلا، هلا اللي تبعتنا فيش احلى من جسمي، فعشان هيك بدي اياك تورثها مني. مبين من كرشك بتمسخر ابوك. لك هلا بنادي لك امك بخليها تعلمك الادب ولا؟ لا بابا مشان الله كل شيء ولا تنادي ماما، نلعب رياضة اكيد. يلا رياضة. يلا جاهز ولا عزو؟ تعلم من ابوك. Mr. Lover, lover, now Mr. Lover, lover, girl. Mr. Lover, lover, now Mr. Lover, lover. She call me Mr. Boom. يلا ولا يلا وراي، سوي وراي، ما توقفش، صير نشيط زي ابو عزو. Romantic, call me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Ro. رياضة آخر زمن. اوف واخيرا خليني اكمل الفيلم. ولا عزو. نعم مشان الله بابا لا تقول لي كمان في رياضة، مشان الله. هياتني جاي بابا. طلبات ما بتخلص. عزو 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 عزو، ما في بهالبيت غير عزو. الفيلم صار بنفسي اني اشوفه، اشوف اول كم دقيقة لانه مبين حلو الفيلم. مشان الله بدي اشوف الفيلم. عزو. لا اله الا الله. نعم. اخ نعم بابا نعم. شي طبيعي انه ما يجاوب. هياتني جاي بابا. ولا عزو. لا اله الا الله. نعم بابا نعم. والله كانوا في جن على هالكرسي او كبسة، حاطينها كبسة، كل ما اقعد عزو بتيجي الكلمة. والله خلينا نجرب. ولا عزو. ولا عزو. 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 والله حاطين لي كبسة، يعني بس اقوم واقعد بتنادوا عزو؟ وين حاطين هالكبسة هاي؟ ولا عزو. اهل اخر زمن. صارت امنيتي اني اشوفه هذا الفيلم، امنيتي لو ربع للفيلم يعني عادي نفسي عادي يعني. الله. عزو تعال يلا ولا. لا هالمرة مش جاي خلص، لا تعبت، اجري ما عم بحملوني، خلص مش جاي هالمرة، بكفي. ولا عزو بتصرخ علي وبتردش علي كمان؟ ماشي حسابك عندي. ابن عزو تعال شوف ابني قليل الادب، بردش علي وبصرخ علي كمان. ولا عزو صحيح اللي سمعته من ابوك؟ الظاهر انك ما تربيتش ولا حسابك عندي ولا.